السلام عليكم خوتنا، نوريكم كيفاش ديروا تقطعوا البلينتا فوسيكير في الدروج. سهلة، تشدوا العبار، غادي تعبروا النيف ديال الرخام شحال خارج، غادي تراسيو على الحبة. بعد ما تراسيو على الحبة بال marqueur غادي تجيبوا غتشدوا الواكس ضروري يا الخوت. ملي تشدوا الواكس تجيو للماكينه غتقطعوا داكشي. الفرطه ما قطعناش حيت ما بغيناش نوريكم الغبرة. غادي تزيد اخويا تركب الفتله ضروري انت هي الاولى اللي كتجي من التحت باش كتشد عليها الطرف الفوقاني. خوت الخدمة بالبغلي ماشي بالكولا. من بعد غادي تجيبوا الزيارات ضروري باش كيزيروا لكم اللعب. زيد سير اخويا سير، غادي تزيد اخويا. من بعد هادي راه خدمة بالبغلي، زيد لصق بالبغلي. غادي تشد خوت ضروري خاصكم هنايا الزيارات على حسب باش كيطلع داكشي زوين. وها هو داكشي طلع زوين تبارك الله، اللهم بارك. داكشي كيجي يا سلام، خدمة نقية اللهم بارك. الصورة يا سلام.